واش الاخوان ça va بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. بغيت غير نعلمكم على حساب غدا ان شاء الله غادي يكون واحد ال live ديال انس اوراق. ها هو ال post راه تحط ديالتي، ها هو من طرف الاستاذ ياسين. السلام عليكم جميعا، نخبركم ان غدا ان شاء الله غادي يكون عندنا live مباشر مع انس اوراق بطبيعة الحال، والموضوع غادي يكون عام حول التجارة الإلكترونية والنجاح، مع نصائح وأفكار عملية تساعدكم تفهموا الطريق الصحيح وتبنيو مسار مهني قوي في هذا المجال. التاريخ 7/12/2025، الوقت 1 ظهرا بتوقيت المغرب، المكان داخل المجموعة ديال المفيد بلاس. ال lien كاين في ال bio. live مهم وغادي نستافد منه بزاف، لذلك نتمنى من الجميع يكون حاضر غدا 7 شهر 12 2025، اليوم 6 شهر 12 2025. غادي يكون واحد ال live مع انس اوراق، فلهذا اللي بغى يستافد ال lien غتلقاه في ال bio، دخل عمل الاشتراك ديالك وجي، مرحبا بك، احنا في الانتظار ديالك.